اسكت. هللويا، هلا وياب، حلقة جديدة مع يوميات شروقي ابن ام حازم المجاهدة، يعني عاطف النيام للصبح. هل تعلم مدينة الصدر الإرهابية العرض واحد سميتها باسمها الجديد اقليم شروقستان على مود اعطيهم اياه بالبستان؟ تعرفون اني ما احب الصدر الدجاجة واحب صدر ارملة الشهيد السعيد عيد في الميليشيات القذرة الجحش المحشي العريض ريض ريض. وتعرفون كان قبل مصلحة طابقين 5 صدر القناة، اويلي يابا 5 صدر القناة، يعني طلع 5 الصدر وانصار الصدر وجماعة الصدر واللي يحب الصدر وميليشيات الصدر، يعني جيش المهدي، ميليشيات جيش المهدي المقدي الهندي الوردي سر عندي. وتعرفون يعني شنو 5 على 5؟ يعني يساوي 55، وعندهم ساحة نعم في مدينة الصدر الإرهابية سابقا وحاليا اقليم شروقستان ساحة 55. تعرفوها شنو هاي قصة ساحة 55؟ هذا كان الفنان الكبير العملاق الله يرحمه ساعد الحلي ابو خالد، كان هناك موقعه ويخرجهم كلهم على الخمسات وكلهم يابا شكهم، يعني هو تعرفون شطل يشكشك بيهم ويرجع لي ورا، وهسه صايرين قياديين بالميليشيات الجيش المهدي المقدي يابا. وهل تعلم الشروقي ما ينطق كلمة الصدر، يقول سدر. لك سدر شنو؟ اريد اقعد بالسدر. نعم، واريد اقول لك يا ابو هاشم المنغولي مقتدى السطل، تتحمل لو ما تتحمل؟ اني ترى ما احكي، تتحمل لو ما تتحمل؟ اذا ما تتحمل انطيك اياه وبكل هدوء وانت الممنون، وهاي شغلتك وجماعتكم شغلتكم، يعني لحم على لحم يطلع مي لحم. تدرون يابا اني رياضي وخليجي ابو هاشم المنغولي يلعب بغراضي. تدرون كنت العب رياضه كمال لسام 4 في 8 الصدر، وكرهت الرياضه من وراء الصدر. وتعرفون صديقي هيا صديقي كان حداد الصدر الاول للسيارات، ما حد ما يلحقه، كل ما اروح يفتح الصدر ويلعب بالصدر ويجيب الصدر، وطلعت شنو؟ صدر بنت ام حازم يابا. نعم، وش نقول لكم يابا؟ يابا اللي يوجع صدره خليه يروح وين؟ للدكتور الصدري. واللي يسوى خليه يروح للصدرية. نعم، وشوفون هناك تعرفون منو؟ جاسم الصخل بالصدرية حمال، اويلي على الصدرية. ونقول لكم الصدر ما احلى الصدر. يعني الو اسكت كلوديا، كلوديا lernen ja tschüss ciao bye bye. واسف يابا. وش نقول لكم؟ نرجع لكم بحلقه ثانيه وثالثه، حلقه جديده مع يوميات شروقي ابن ام حازم المجاهده، يعني عاطف النيام للصبح. تأليف واعداد وتقديم مارتن الحجي، تصوير واخراج المرتد مصطفى الحجي. يلا يابا فشفشينا، انا حخليكم بالثلج يابا فشفشينا، يعني شنو تنظيف حق جسمكم بالثلج، الله طلع وسخ وسخكم. نعم يلا يابا، وهاي لكم. نعم، ومبروك على الاسم الجديد من مدينة الصدر الإرهابية إلى إقليم شروقستان، على مود تتحملون بالبستان. يلا auf Wiedersehen، tschüss، ciao، bye bye. الشه. الشيء يلا اعطيكم اياه، تتحملون انتوا الشراقوة، تتحملون، هاي شغلتكم. وابو عمامه قال لكم يلا يابا.